الحسين سلام الله عليه بنص القتال يسولف بيه. اكو واحد قدر يضم الحسين بعد؟ بعد كم سنة تلقون مجالس الحسين حتى بالكونغرس الأمريكي، حتى بالبيت الأبيض، حتى وين ما كان راح تسمعون اسم الحسين. ليش؟ لأن ما كانت عنده ذرة لنفسه، كله المن؟ كله لله. من صار كله لله الله سواله. قال له خاف بيتي يروحوا له 5-6 ملايين أخليهم 30 مليون جوك، خاف أعطيك شو تريد أعطيك؟ ليش؟ لأن اعطيتني كلك، انطي لله كلك الله ينطيك كل شيء. أو حتى هاي برأيي، حتى الله ينطيك كل شيء هم حجاب، لا تفكر بكل شيء، فكر بمن؟ فكر بس بيه، لا تفكر شلون شو يعطي. انت اعطي وجودك لله، من تعطي وجودك لله الله يعرف شلون يشتغل، لا تعلمه.